اهلا ومرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني اخوتي، اليوم جبنا لكم كيف العادة شقه رائعة جدا، شقه ممتازة دايزها الكلام. الاخوان ديالي، هاد الشقة متوفر فيها جميع شروط الحياة، فيها ثلاثة البيوت وصالون وكوزينه يعني وحمام متكامل. كملت ال4 سنين على المستوى يعني الخالصة، يعني ترفع عليها الرهن، ويعني المدة ديال هاد الشقة هي فقط 5 سنوات، يعني باقا جديدة مشمشة كاملة مكمولة. هاد الشقة الاخوان ديالي جات في التجزئات العالية تيط مليل، حدا دار بارود، ما بين السبيت واناسي. متوفر فيها المصعد. الثمن قابل للتفاوض، اللي هو 32 مليون. يعني الاخر ديالها، المساحة ديال الشقة هي 72 متر مربع. كنتمنى الاخوان ديالي تعجبكم هذه الشقة اللي هي رائعة جدا، شقه ممتازة وفيها جميع شروط الحياه. الى ذلك الحين اقول لكم الى اللقاء.